وسيف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لحقنا المطار تاع قسنطينه هنا باش نروحوا للجزائر العاصمة، تما وين راح نروحوا لالمانيا بعدها ان شاء الله. جات معينا منا. هيا السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. راح نتلاقاو مع فريق الانفينيتي، l'équipage جماعة من هيكا في المطار الدولي. normalement ماشي فريق، كاين حاليا ال clan، الفريق مازال ما جاوش كامل كيما دوك، حتى دوك شوية ويلحقوا. تسمى انا اول واحد لحقت parce que جيت في الطيارة. دوك نروح للمطار الدولي وبربي ان شاء الله تما نديروا فلوغات مع clan جماعة الانفينيتي كامل وجماعه كل تما بربي ان شاء الله. هذا ما كان وكازي. يا جماعة عم بالكم شكون تلاقينا اليوم؟ تلاقينا لاست بوز. برد اليوم. شراك الله؟ اسمع ليك صباح. ايه ها ال capitaine منا ديما حاضر، ديما حاضر ال manager. هذا هو ال manager تاعنا، ديما حاضر رسمي، ديما حاضر ثاني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا مع لاست بوس هنايا. ها هو يا جماعة راح نتلاقاو مع الانفينيتي team. انفينيتي team الله يهمهم. انفينيتي team انفينيتي crew، معنا ال crew ثاني الجماعة تاعنا تاع الانفينيتي. قالوا لي من فوق دوك نطلعوا في l'ascenseur فوق بربي ان شاء الله ونتلاقاو الجميع. طاري يا خويا. ها مجاوكم، ها عندكم نبيل والجماعة كلهم هنا، غادي تخلط. يا جماعة كل واحد يقول لنا اسمه. كل واحد يقول لنا اسمه. اصبر شوف. ها اصبر، هذا نبدا بروحي الساعة انا هو زين، هو باين شاف كامل يعرفني. هاي اسمك روح. علاش بوس؟ انا ما عنديش اسم. هذا فينوم. ايه شين خلاص. نبيل الاربي. نبيل عرفه. هذا معروف، هذا مش معروف. تسجلش هذا سيف. السلام عليكم. محمود. الاكس حراشي. الاكس حراشي. انفينيتي بوليفارو افضل لاعب في ال clan. هذا اكبر من في ال clan يا جماعة. هذا الاخر ما يحبش يبان، ما يحبش يبان هذا. نعم présenter. ما يحبش يبان، متخبي. حشمان خلاص، حشمان على الاخر. جيبوا لنا النحلة. عندك يجي النحلة، دوك يجي اعزائي المشاهدين. اعزائي المشاهدين راهم مع مراد، راهم مع مراد. بالك سمعتوا كي يقول اعزائي المشاهدين. اسمع زيدونا، سمعتوا في التليفون اعزائي المشاهدين. اسمع، كاين واحد عنده شهر ويحكي على l'affaire هذه، عماد الريسطا. هاو جاي معاه، جاي مع نصر جماعة. جيبوهم منا خويا، جيبوه. شو الجيش هذا اللي زاد جا؟ جيش كبير يا محاينك. نصرو. وش تجي فريق انفينيتي مع دعم جميع انحاء الارض. جيش عظيم يا صاحبي. نار راقل خوتي. اصبر من بعده. ها جماعة جاكم نينجا جماعة. شوف كاين واحد جاي مورايا من هنا، من اللور. نينجا يا خويا، نينجا يا خويا، نينجا مع بويو، فهمتني؟ مع العائلة تيجي صورة. ها جاكم نينجا يا جماعة. شو قدامه صغير، اصبر. الله نينجا. ها معكم فريق الانفينيتي هنايا، وال clan الانفينيتي كامل. ها اصبر نبداو نعرفوهم بالواحد، نبداو من ال côté هذا. نبداو من ال côté هذا. السلام عليكم اعزائي المشاهدين، معكم النحلة صوتي. ما من خوفتنا العرب، هذه مجرد لعبه هكذا، هذه كانت مجرد لعبه تيشارجيناها، يعني حملناها على Apple Store ولا الايفون. ومع الوقت عرفنا بعباد. خونا هاوليك، خونا زينو هاوليك خونا زينو يشرفونا في البرازيل، الله يبارك عليهم. صار ما جبناش لهنا. لا، ما جابوا نصروا. معليش، هاوليك كانت مجرد لعبه والحمد لله. معليش، هاوليك الاعضاء كاع تاع الانفينيتي هنا. هاوليك شوف، خصونا كاين بزاف ما جاوش، الله غالب، تحياتنا لهم. ما لقيتو ما جاوش، mais نوجو لهم تحيه. مازال ما لحقش مراد، مازال ما لحقش مراد. ونينجا يجي في ال passeport تاعو، يجي في الورق. نينجا ولا؟ اه، يجي في او جا نينجا ان شاء الله، او جا نينجا هاي. يجيكم نصوروا لكم. المهم. يجي في التيكيتا. تلاقينا والحمد لله. هكذا راح يشرفونا في كاس العالم في البرازيل ممثلين هكذا، اول فريق عربي، يعني اول فريق عربي، اول فريق جزائري راح يشارك في كاس العالم. كاس العالم خاوتي، كاس العالم يعني ماشي سهله، هذه ماشي سهله. وفي نفس الوقت ما الله يبارك ما شاء الله، حيديروا على تجربه يعني ولا فريق يعني عربي داها، ما شاء الله عليهم. وننتقل الان الى تعريف الاعضاء هكذا. ها عرف الاعضاء. هنا القائد زينو. انا بيا زينو. بيا زينو من اقدم اللاعبين. انا رايح البرازيل. جماعة دوك منا من تاع ال clan ثاني معنا، دوك نصورهم بالواحد. شوف. ال clan اللي جاو. اصبر دراسه، اصبر اصبر اصبر. هذه خوتنا زينو من اقدم اللاعبين، يعني اب ال Free Fire الجزائري، هكذا نقدر نقولوا اب. ايوا، تقدر تقول. تقدر تقول. جد. جد ال Free Fire هكذا. تحية، هو تقدر تقولوا من افضل واقدم اللاعبين في الجزائر. او بين دوكا راهم رايحين للبرازيل، الله يبارك عليهم ما شاء الله. نبدا، هذا زين. آية، شوف شكون كاين تما، شنو آية هذه؟ اصبر، بدا بال last boss يا جماعه. يا موحى، هذا خونا محمد، تحياتنا لخونا، تحية وجه تحية اعزائي المشاهدين. هذا ايتيز موحى شي. تحياتنا لك. زيد، واحد هنا، هاوتي هاولك خونا last boss. السلام عليكم. خونا منيب، وجه لهم تحية للمشاهدين. dédicace كاع المجاهدين، كاع صحابي اللي يلعبوا معايا ويتبعوني. كنا مقر قدام داركم يا نحن الزفت علي ليكم. اولا لا. خويا ادخل محمود، ادخل. هاولك ال boss، هاولك سالم فينو تالك من اقدم اللاعبين. هاولك خونا نصر، واش بك؟ والله غسيل، واش بك واش بك واش بك؟ اوا لا هاتي شويه. خونا مهدي من الله، هاولك مهدي، مهدي بوليفاو شاديو بينا راح شاديو. اوا لا لا، عشق عاقل على اوا لا لا شاديو ما على بالي شو كيف رايك ابا شعورك يا السلام عليكم اعزائي المشاهدين. هذاك خونا نبيل، تحياتنا ليه نبيل. فيك اكيد على. نبيل، هذيك هي صح شريك. زيد زيد، والله رانا وهراني، رانا سنة صاحبنا الاسطورة. هاوتي هاوليك. الوهراني هذا هو. هذا هو الوهراني، هذا هاوليك الوهراني غيب، ما كاش من نهار تلقى المايك ديالو طافي، كاين هو كاين عماد. خوتي صافي. عماد هاوليك. جمعتنا مع بعض خوتي. والله العظيم. plaisir. لعبة Play Store، شوفوا كيفاش رانا. شوف. شوف ما شاء الله، شوف الخير لا غير. وانا لهم الخير l'équipement خويا. احكي مليح. خمسة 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 نجا نصرو direct هو الاول. البس البس البس. cadeau cadeau من عنده بينهم يا. قالك معليش واش يبان. اه، يبان قلب واحد في المرايات كيخرج. خاوتنا هاد التريكوات دارهم بينهم cadeau لخاوتنا كانوا رايحين البرازيل. لا غير صافي plaisir. الكواليس تشوف الخلاص نتاعها. شوف مجرد لعبه جمعتنا، ان شاء الله ما يكون شيء غيكون هذا هو اول اجتماع. صورها معك يا إن شاء الله سامي. يكونوا بزاف اجتماعات باذن الله. normalement زينو راح نقولها لكم، بالك فيها احتمال اعزائي المشاهدين في الصيف راح يكون قولوا مخيم. تجمع. تجمع، قولوا مخيم كاباب، فيها احتمال ممكن. ديروا ممكن في جيجل عندي. ممكن في جيجل، في المهم الساحل باذن الله في اخر ان شاء الله. ديروا اكثر من اللي دار ريفكا نلقاوها شريكي. والله ما عليك يا اخو، قال احنا قال عبسام، قال عبسام يا اخو. شوف شوف، حنا باش تشوف واحد، كل واحد واش قطع، واحد راطا تيدي. أين كلمة واحد ديالك؟ راطا ليك. واحد جي ما خوتي، حنا جينا باش ندعموا فريق الانفينيتي، ان شاء الله يفرحونا ب la coupe هادي، وما تنساش هادي هو. بروما لك يجيب لك PC شريكي، ما تحكيليش. اسمع، اعزائي المشاهدين، قال لك شادي اي نتيجه؟ قال لك نجيب لك PC. قال كان يخسر. لا، ما كانش شريكي، اي نتيجه؟ خويا شوف، top 1 ولا top؟ لا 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 لا، تبعني top مليح، 3. تبعني مليح. شوف شوف. اطمع بشوي، اطمع بشوي. صراحة خوتي، اطمع صراحة. بشوي، top 5 وطلع. راح يواجهوا افضل، اقوى سكوادات وافضل لاعبين في العالم. العالم. يعني. انا شو يقولوا؟ كيما راك حبس، كيما راك حبس. حبس كيما راك. بس بس. ما تبدا الكاميرا تمشي. يتبع ال live يحبس، اللي راهو معانا هنا كاع حبسوا. كيما اللي تغسل في الماعن تحبس، اللي تقشر بطاطا تحبس. شو شكون جا؟ السلام عليكم اعزائي المشاهدين، راكم بخير؟ والله الحمد لله، واش راك؟ الله يبارك، الله يبارك. واش رايك في الله يبارك، انفينيتي، الله يبارك. واجنبي. يا ولد داير. رانا رايحين عند نينجا. خوتي، اصبر، نروحوا نصوروا غاشي يا ايه، مساولين معاه en famille، en famille. ما زمرش en famille هكذا، نعيطوا له يجي. نينجا نينجا، ما كيشافنا صرالو، ما فهم والو. طاشمه يسلم عليها بالواحد قداك يا اخي. يلا يلا، ما تقولش هكذا قدام والو. اسمع اسمع، قريب قالنا ما نوليش. راك تصور، راك تصور. اعزائي المشاهدين. وخاوتي، تما ما تقلقوش، en cas رايحين 6، en cas يولوا زوج، ما تقلقوش، بصح يولوا على الالمان. اسمع. normal normal، راك جاي. جبت له، اسمع، انا جبت له عندنا من الحراش الباسينات وسلوك، عطيتهم من حاس خاصهم. قلت له حط براك ومرسو بها كي كايري. راك شايف، تما حنا يولوا على الالمان، راك شايف، dommage ما كانش ناوي نقصر معاهم، معليش. وما يشبع. عشان نحب نقصر بزاف. اروح اروح، دير معايا سيلفي، اروح. رانا نهضروا مع، where are you from؟ اودريش. اودريش، الله يبارك، الله يبارك. picture. Say something with your language. Language. Yes. In Autriche. زعما. Sie haben einen sehr schönen Flughafen. ايوا. Algerien ist très très bien, ist sehr schön, eine sehr schöne Stadt. جاني okay. And you have a sehr schönes Land. عادي عليا، الله You have a يحفظك. very nice country. صحيح. In translation, it means Thank you. you have a very nice country here and you have Oh, a thank you so much. great place here. Great place، صحيح. And you have a great, قول له and you have a great tournament. Cup the Africa. Infinity is Listen. the best guild in The world. In the world. Infinity. Infinity The best team. is the best team. The world. Is the best. Algeria team is the best team of the world. Oh. يا خويا يا خويا، بعد مشينا قال نعطيكم الخطوط تاع باب الخباقه. المشطه تاعي تاع الجامع نسيت باش نجيبها، عندي واحد المشطه تاع الجامع. اسع واحد مور واحد يا سامي. ايوه، سؤال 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 هذا يراودني، وكيما كنت نقول لكم يا خويا، هذاك يا خويا القتال ونصروا دي فيلم النار واسع. On demande نينجا. اسمع، اللي ما جاش اليوم نخرج، اللي ما جاش يخرج. وهذا هذاك الواعر اللي كيدخل يقتل بالثمانية. انا هو. هذا هو. أنا هو. شيكور دالهم كاع خلاص. و l'équipe اولي شاش او جاي النحلاوي. هاولك اعزائي المشاهدين، هاولك نينجا دباس، هاولك دباس. خويا نينجا. اقسم بالله غير دباس. دباس of دباس، هذا هو. هاولك هاولك دباس، طلع يدك هاولك. أعزائي المشاهدين. هاك دقيقة، level up، جيب لي راسك، بس حق الله راس level up. الكاس يطير، الكاس يطير. فيوري عندك الوالد يا هنا. C'est bon. اسمع اسمع، حمزة كثير يا جيبوا لنا الشادي وجيبوا لنا سوي جديد. انا شيا اللي كنصور فيديو، ايه والله، ها الطيارة. Air Germany. Hello guys. شادي المصرى last boss نينجا من هيك، ها نينجا. دير لهم نينجا.